Bonjour، بدي بسكليت. بسكليت أكبر حجم. لمين؟ لأمي. لمين البسكليت؟ لأمي. لا. شو بك عم تضحك؟ لأمك أكيد البسكليت؟ على عيد الأم، ما هلا جاي عيد الأم. مدام بدها تاخذ بسكليت لأمها، cadeau لأمها. إيه، لأمي لأمي. بسم الله، قد ايه عمرها؟ ليش له عمر البسكليت؟ لا بس انه اسم الله، يعني الله يخليها بصحتها. ميرسي. بدي اياها course و rétro. تحب تسرع هي، يعني بدك شيء للسبق؟ للسبق، ايه، تكون تسرع منيح. عن جد امك بدها تركب على بسكليت؟ قديش عمرها ليش؟ أكبر مني بشوي.